فاكرين البتاعة دي كنا مضيعين عليها مصروفنا، اول ما نشوف الراجل بيعمل الصوت بتاعها نجري وراه على طول وبنشتريها وتشتغل عند الراجل والراجل يجربها لنا، نروح البيت ما تشتغلش. الموضوع ممكن يبان تافه عند البعض بس الموضوع بالنسبه لي كبير شويه. البتاعه دي كنت وانا صغير بشتريها وكانت بتشتغل معايا كده، اول ما بروح البيت ما بتشتغلش معايا. ده وتر سيل بتتك عليه، اول ما تتك عليه كده الاماكن اللي انت عايزها. ما ينفعش ان انا اشتغل من غير ما انزل صوابع على طول. حرك صوابعك بقى زي كمان. بص احنا نجربها في البيت. ادينا اهو سالنا الراجل بتشتغل ازاي وعرفني بتشتغل ازاي، وقال لي ان الموضوع فكره اوتار وبتاع، واداني نفس اللي هو عمل عليها هناك. نجربها. وقال لي اعملها كده كده. بص هو طبعا عملها مش بالطريقه، بس عايز اقول لكم على حاجه، احنا ما بنعرفش نلعب عليها، يعني هما بيبقى فيها حاجه معينه، هو زي ما هو قال اوتار وبتاع. احنا مصروفنا ما راحش عليها ولا حاجه، بس احنا لو ما كناش بنعرف نعملها، هي ليها حاجه معينه بس محتاجه